السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. عدنا بعد غياب بعد التطوير. إن شاء الله الفترة اللي جاية هتشوفوا حاجة مختلفة من قناة عالم الموبايلات، فتابعونا إن شاء الله، لأن بكل بساطة هنقدم محتوى يليق بالمشاهدين، هنقدم محتوى مفهوش أي تضليل. المهم إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هتكلم عن موبايل جديد من أوبو من سلسلة الرينو. هتكلم عن الرينو 12 أو الرينو 12 5G، موبايل بمواصفات رائعة جدا هنعرفها ان شاء الله من خلال الفيديو. وكمان هنعرف المميزات والعيوب وفتح العلبة، وفي النهاية هنتكلم عن السعر. بس الاول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للاوبو رينو 12 5G، والبداية مع التصميم. تعالوا كده نشوف مع بعض الموبايل مصنوع من ايه. الموبايل يا اصدقائي مصنوع من خامات بلاستيكية بالكامل، سواء الظهر او الاطار الجانبي، وطبعا الواجهة الامامية مصنوعة من الازاز، والشاشة بتكون منحنية، والموبايل بيكون مضاد للكسر او بالمعنى الادق مضاد للصدمات. الموبايل لو وقع منك مش هيتكسر بسهولة. والكاميرات بتيجي في مستطيل بارز، الكاميرات هتكون بارزة نوعا ما، ولكن ده امر عادي. الجراب بيحمي الكاميرات من الخبطات والصدمات. وكمان الرينو 12 او الرينو 12 5G بيكون مضاد لقطرات الماء والغبار بشهادة IP65. اما ابعاد الموبايل، الطول 161.4 مللي والعرض 74.1 مللي. اما سمك الموبايل 7.6 مللي والوزن 177 جرام. والموبايل بيدعم خاصية NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية IR بلاستر للتحكم في الاجهزة الكهربائية. وكمان الموبايل بيدعم خاصية AutoG لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. وكمان الرينو 12 5G بيدعم شريحتين اتصال وتركيب كارت ميموري. هتركب شريحة مع كارت الميموري، هتركب الشريحتين وتستغنى عن كارت الميموري. وطبعا الموبايل بيدعم بصمة الإصبع مدمجة في الشاشة أسفل الشاشة، وبيدعم بصمة الوجه أو خاصية التعرف على الوجه فيس انلوك. ده غير ان الموبايل بيدعم سماعات الستيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج اثناء استخدام الهاتف، سواء في المكالمات او في مشاهدة الفيديوهات. يعني تجربة الصوت هتكون قوية ونقية. والموبايل طبعا بيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، تقدر تعدل على الصور والفيديوهات من خلال معرض الصور. ده غير انه بيدعم تشغيل الصوت والفيديو باكتر من صيغة. اما نظام التشغيل اندرويد 14 مع واجهة كولور او اس 14.1. والموبايل بينزل له تحديثات لمدة 4 سنوات، سواء تحديثات نظام او تحديثات امان. والموبايل بيجي ب3 الوان، بالبني والبينك والفضي زي ما هو واضح قدام حضراتكم. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الرينو 12 5G. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل، وبتحكم على الأداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون قوية بسعة 5000 ملي أمبير، وشاحن سريع بقوة 80 واط هيشحن في وقت قليل، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات، سواء كنت بتلعب على الموبايل أو بتستخدمه في الإنترنت أو في أي استخدام أنت عايزه. وهيساعد في أداء البطارية إنها تدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات. دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة ال4 نانومتر. أما مساحة تخزين الرينو 12 5G، الموبايل بيجي بإصدارين. الإصدار الأول رام 12 جيجا مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، والإصدار الثاني رام 12 جيجا مع ذاكرة تخزين 512 جيجا بايت. والرامات بتزيد تلقائيا من خلال السوفت وير، يعني هتاخد 12 زائد 12، يعني في المجموع رامات 24 جيجا بايت. وطبعا الموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري مكان الشريحة الثانية. هتشغل الشريحتين وتستغنى عن كارت الميموري، هتشغل الكارت الميموري مع شريحة واحدة. نيجي بقى لشاشة الرينو 12 5G، واللي بتكون قوية من نوع الأموليد، شاشة منحنية على شكل الثقب بحجم 6.7 بوصة بجودة فول اتش دي بلس مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعة الاستجابة للشاشة، خاصة لو انت بتلعب على الموبايل العاب تقيلة زي بابجي او كول اوف ديوتي او فري فاير. وكثافة بكسلات 394 بكسل لكل بوصة. وطبعا الشاشة بتدعم خاصية ال HDR10 بلس، ومعدل السطوع 2200 شمعة. والشاشة بتكون عليها طابعة حماية من نوع كورنينج جوريلا جلاس 7 اي. والشاشة طبعا بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالارقام وعمليا يا صديقي العزيز بتقدم اداء رائع وسريع وسلس في كل الاستخدامات، سواء كنت بتلعب على الموبايل العاب تقيلة او حتى العاب خفيفة. العاب تقيلة زي بابجي او كول اوف ديوتي او فري فاير او العاب الرسومات العالية بشكل عام. وكمان الشاشة في الاستخدامات العادية او في اي استخدام بتقدم اداء سريع وسلس، والوانها متناسقة جدا. اما عن اداء الرينو 12 5G، المعالج بيجي من شركة ميديا تك دايمنستي 7300 انرجي بدقة تصنيع 4 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة.
اما المعالج الرسومي مالي جي 615، المعالج الذكاء حرفيا بيقدم اداء رائع وسريع وسلس في كل الاستخدامات، سواء كنت بتلعب على الموبايل العاب تقيله او حتى العاب خفيفه زي ما قلت لكم الالعاب التقيله زي بابجي كول اوف ديوتي او فري فاير. المعالج بيقدم اداء سريع، شاشة قوية مع معالج قوي، فهتاخد أداء مختلف في الموبايل بشكل عام. ده الموضوع بمنتهى البساطة. نيجي بقى الكاميرات الرينو 12 5G. وأولا الكاميرا الأمامية واللي بتكون بدقة 32 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0، وبتدعم ال HDR والبانوراما وتصوير الفيديوهات بجودة ال 4K بدقة 2160 بكسل بمعدل التقاط 30 و60 إطار في الثانية. الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي هتقدم أداء رائع وخرافي من حيث الجودة والألوان، وألوانها رائعة حرفيا. أما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتيجي ثلاثية مع فلاش ليد. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 50 ميجا بكسل، وبتدعم المثبت البصري علشان الصورة ما تكونش مهزوزة أثناء التصوير. أما الكاميرا التانية بتيجي بدقة 8 ميجا بكسل للتصوير الواسع ألترا وايد بفتحة عدسة 2.2، والكاميرا التالتة والأخيرة بدقة 2 ميجا بكسل للتصوير الماكرو بتقرب الأشياء الصغيرة أو الكتابة الصغيرة بفتحة عدسة 2.4. الكاميرات الخلفية طبعا بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتصوير الليلي والتصوير البطيء، وبتدعم المؤقت الذاتي ووضع إشارة الكف والالتقاط المتتابع، وتصوير الفيديوهات بجودة ال 4K بدقة 2160 بكسل بمعدل التقاط 30 و60 إطار في الثانية. الكاميرات الخلفية من أهم مميزات الموبايل، هتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان، هتاخد صورة واضحة وألوانها رائعة حرفيا. والحقيقة سلسلة الرينو من اوبو بتقدم اداء رائع وخرافي في الكاميرات بالتحديد. يجي بقى المحتويات علبة الاوبو رينو 12 5G. بيكون موجود في العلبة الموبايل وعليه سكرينة من الشركة، وموجود راس الشاحن بقود 80 واط وكابل USB تايب سي وجراب لحماية الموبايل من الهبد والرزع والخبطات والصدمات. وبيكون موجود في العلبة دبوس معدني لاستخراج شرائح الاتصال وكتيب التعليمات او دليل البدء السريع وشهادة الضمان. ده بالنسبة لمحتويات علبة الاوبو رينو 12 5G. نيجي بقى للعيوب والمميزات. لازم تعرف يا صديقي العزيز ان اي موبايل فيه عيوب وفيه مميزات، مفيش موبايل كله عيوب ولا فيه موبايل كله مميزات. هبدأ اولا بالعيوب. من عيوب الاوبو رينو 12 5G لا يدعم مدخل سماعات الاذن. اما العيب الثاني والاخير، رغم شياكة التصميم ولكن الموبايل مصنوع من البلاستيك مش مصنوع من الازاز، وده امر عادي مش بعتبره عيب الصراحة. ده بالنسبة لعيوب الموبايل. نيجي بقى للمميزات. من مميزات الاوبو رينو 12 5G مقاوم للكسر، يعني الموبايل لو وقع على ظهره او على الشاشة مش هيتكسر بسهولة. والميزة التانية في الموبايل بطارية كبيرة هتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات، تكفي لكل الاستخدامات طوال اليوم مع شاحن سريع هيشحن في وقت قليل جدا 80 واط. اما الميزة الثالثة في الاوبو رينو 12 5G، الموبايل مزود بسماعات الستيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج، يعني هتاخد تجربة صوت قوية ونقية. اما الميزة الرابعة في الموبايل، الشاشة بألوان رائعة حرفيا وبتقدم اداء سريع وسلس في كل الاستخدامات، خاصة في الالعاب التقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية. ده غير انها شاشة منحنية يعني هتاخد صورة كاملة متكاملة. اما الميزة الخامسة في الاوبو رينو 12 5G، المعالج بيقدم اداء رائع وسريع في كل الاستخدامات. لو انت عايز الموبايل في الالعاب توكل على الله واشتريه، الموبايل بيقدم اداء خرافي. اما الميزة السادسة في الموبايل، الكاميرات بتقدم اداء رائع حرفيا من حيث الجودة الالوان، سواء الكاميرا الامامية او الكاميرات الخلفية، وبيدعموا تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، ودي حاجة محترمة في الاوبو رينو 12 5G. اما الميزة السابعة والاخيرة في الموبايل، بيدعم مميزات كتيرة للذكاء الاصطناعي هتعرفها من خلال الاستخدام على الموبايل. ده بالنسبة لعيوب ومميزات الموبايل. نيجي بقى لاخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الاوبو رينو 12 5G. هقول السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربية، ولازم تعرفوا اصدقائي الاعزاء ان السعر قد يختلف بزيادة او نقصان على حسب الدولة او على حسب الاسواق. يعني دولة ممكن تلاقي سعر الموبايل مختلف عن الدولة التانية وهكذا. المهم هقول سعر نسخة الرام 12 جيجا مع ذاكرة تخزين 512 جيجا بايت بحوالي 440 دولار امريكي، يعني بالمصري 25999 جنيه. والسعر في السعودية 1899 ريال، والسعر بالدرهم الاماراتي 1600 درهم. اما سعر الموبايل في الكويت 130 دينار، وفي البحرين 120 دينار. وسعر الموبايل في قطر 1641 ريال، وفي المغرب 4637 درهم. اما سعر الموبايل في الجزائر 91143 دينار، وسعر الموبايل في ليبيا 2430 دينار، وسعر الموبايل في الاردن 309 دينار،
وسعر الموبايل في فلسطين الحبيبة 2127 شيكل. وأخيرا سعر الموبايل في العراق بحوالي 576,437 دينار. زي ما قلت لكم يا أصدقائي الأعزاء، السعر قد يختلف بزيادة أو نقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. لو الفيديو عجبكم ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديدة ان شاء الله. سلام.